السلام عليكم. حنا عندنا الشتا، الحمد لله. خير ربي هادشي، خير ربي والحمد لله على الاعطاء ديالو. حتى الشلال راه عندنا مخدم لهيه، ولكن كاين الشتا. اللهم ارحمنا. الجو ديال الشتا، والشتا تبارك الله من الليل وهي كتصب. بقاو في ديوركم، خليكم في ديوركم. حنايا باقيين في ديورنا، دوزين الحجر الصحي ديالنا في الدار. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم امين يا رب. هاد الشلال هذا مصايب غير من الفرشي، زوين كيخدم بالضو. الدالية فيها العنب، دايرينها لتحت وطالعه حتى الفوق. هاد الدالية هادي راه مغروسه عندنا غير في الدار، غير في الحبق. تبارك الله كتعطي مغروسه لهيها، راه كدير العنب. ها واحد العنيقه ديال العنب، هذا راه عنب باقي صغيور. عندنا واحد الجريده هنا في السطح الفوق، فيها الغلال. الغلاله تبارك الله ما صباتش حتى وخرجات، هي الغلاله. دايرين فيها النعناع باقي صغيور، الحمص دايرين فيها تبارك الله. هاد الشجره هذا كيدار كيشربوه الناس اللي فيهم السكر، زوين مع الحليب مع اتاي. هادي ديال اللوز، وهاد الشجره هادي ديال المزح. هادي الشيبه باقا ما خلفات. هادي ليمونه.
انا هنا دايره الكرافس، كنحيد منهم هادو كانوا عاطين الكرافس وحيدت منهم الحريره، النعناع تا هو غرسينو، هذا تا هو الكرافس، الحريره، الصوبه، الغلال. هذه هنديه دلاحيه كتكون مشوكه، كدير الهنديه باقا صغيره. الكرافس تبارك الله شو قداش. هذه فلفله حاره سودانيه، فلفله حاره ماشي حلوه. واحد الغلاله فين خارجه، صبات الشاويه تخرج الغلاله. هذه البصله، بصله خضاريه، هي تبارك الله راه عاطيه بصله هنايا، فيها حتى هي الغلاله. هادشي راه طبيعي، بصله طبيعيه، فلفله طبيعيه، ما فيها حتى شي حاجه مداويه. هذا النعناع حتى هو عاد غرسناه، باقي عاد مغروس، عاد كيلقح. هذا فليو حتى هو يلا غرسناه، عاد نايض، ريحته زوينه غزاله تبارك الله، كتشمو الريحه ديالو فنه، كيجي في اتاي. هنا كانت الشيبه، قطعناها باش تعاود تعطي مزيان. هذه الهنديه، هذا حبق اخر فيه القرعه. هاد القرعه هادي كاينه هنا داك الخضره كورجيت اللي كنديروه في كسكسو ولا كنديروها في مرقه، ولا هاد القرعه هادي اللي دايره بحال هكا، هادي الحمراء اللي كنديرو في كسكسو، القرعه الحمراء كتكون كبيره. هادشي راه طبيعي، ما مداوي، ما فيه دواء، ما والو، فيه غير التراب والغبار صافي. كنتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو اللي درت لكم مع هاد الشتا وهاد الخصه في الحجر الصحي في الدار. كنشكركم على التعاليق الزوينه اللي كتحطوا ليا، وكنشكر الاخوات والاخوين اللي معنا، واللي ما مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا بسلامه عليكم، تحياتي لكم.